مرحبا بكم معنا في فيديو جديد او في نهار جديد. بعد سنتين من وعدي انني ان شاء الله، no سنتين بالضبط، it's not 2 years, it's just one year, one year and a half or something like that. المهم بعد عام ملي قلت لكم غنمشي ل Bronx Zoo نهار الاربعاء فاش كتكون الدخول بالمجان، واخيرا كتب لنا اننا نمشيو في هذا الجو البارد. تعالوا نوريكم، خليكم معنا ما تزابيوش. Bronx Zoo، Bronx Zoo. المهم انا راه بحالي بحالكم اول مره كنجيو. هادو ال restroom اللي كاينين هنايا، عرفتهم واش خدامين ولا لا. Okay، eco restroom، ما عرفتش كيقصدوا ب eco، كنقدروا نقلبوا عليه شنو كتعني eco. Hello dinosaur، العظيم. المهم راه انا تنسى عليا شحال هادي ما صورت، تنسى عليا بحال اش كنصوروا، ولكن انا عموما كنوريكم دابا الاجواء كيف عاملين هنايا. المهم راه غادي يبان لكم وجهي احمر احمر احمر. المهم كاينين هنا ما عرفتش كيتسماو، علامات، sign، welcome، bienvenido. الانسان هو اللي يجي اول مره ويصور راسو ويصور ليكم. هاد الثلج، هاد الشجار. اش هذا؟ Hold your horses, you may have already paid for a membership. المهم ما نهضر l'anglais. زوينة الاجواء فراتكم، زوينة الاجواء. يلا بديت. واحد الحاجة بغيت نوريكم، ايدي ايدي ايدي، شو شو حنا قربنا لهداك الشلال. مرحبا يا بط يا وز. عرفتي انا دابا حاسه بالموت تاع البرد، وكنشوف دابا هاد البطوطه ولا شي الشعايد اش كيتسماو، كنشوفهم كيعوموا كيخشيو راسهم في الماء، ما عرفتش شادني البرد في بلاصتهم. سبحان الله العظيم، ما حاسين هما لا برد لا والو، سبحان الله العظيم. وانا تجمدت، تفكرت حديقه الطيور في اكادير. الريحه غير وصلنا لهاد البلاصه ما عايد هادشي. القاموس، ما عرفتش هاد الحيوان اول مره صراحه نشوفو in person زعما. واو ما شاء الله، واحد كيرضع من وين تراه زوين. شوفوا وجه ديالها. بافالو، اوه يعني القاموس. هي القاموس، هذا القاموس. Bison or buffalo، انا كنعرف غير بافالو. كنتعلم معكم. يا ربي الله على ريحه عطيها اللي عمرو مشى شي كوري يتخيل انه دخل الكوري. دابا كضحكوا عليا، عرفتي هاد الساقيات كيفكروني في البلاد عندنا، نروح ديال بني ملال ازيلال، توحش المغرب. عباد الله انا دابا الحبانت، انا دابا كنحاول نصور لكم اي حاجه الليله. Words of birds, word of birds. خصني ندور. انا سخفت، انا العقبه عادي، العقبه. Hello. Oh my God, it's challenging. الدرج الدرج. دابا وقيلا حنا غندخلو عالم العصافير، هو عالم الطيور. نحاول ندور باش نوري لكم فين كنا جايين من العقبه، وهي العقبه. Okay، دخلنا لواحد الباب هنا كاتبين فيه دليله. Yeah, Leila Atchison Wallace. No, I don't think it's closed. اوه احنا داخلين الى عالم الطيور. Right here. World of birds. Huh? There is an entrance. عرفتي هنا دخلنا باقي سخونيه، الله كنحس بالدفا، ما كرهتش نبقى غير هنايا. غنحاول نوريكم هادشي اللي كاين هنايا. قال لك الفوق what makes a bird a bird feathers. المهم حاطين تما داكشي اخويتي، تنقول لكم غادي نكذب عليكم الا فهمتي حاجة. ما غاديش نقرا حيت ما فيه ماشي واحد يضحك عليا. غنهز ولدي وغادي ندخل لهاد المكان الجميل. Okay. اش هاد المخلوق باش نديروه؟ نسدوه. Hi سلام، كتهضر بالدارجة ولا بالعربية ولا باش؟ شكون كتب لك الشعر؟ سبحان الله، شوفوا القمر. هادو كيوقفوا على رجل وحده، كيوقفوا على رجل وحده. Monkey and bird, they mix together. عليا ولكن والله العظيم الا مستمتعه بحال الاطفال الصغار. وعاوتاني الدفا، ما كاينش البرد، كنقد نصور. هذا الطير هذا كيفكرني في الحجل، عرفتي واش كتعرفوا الحجل ولا لا؟ ولكن كيفكرني فيه ومتاكده ماشي الحجل. شوفوا هذا شحال cute. No, it's a diamond dove. It's a diamond dove. Oh, diamond dove. Oh, that's nice. See this? Nina, come. Kuya, ito muna. Let's go there. Ano to, kuya? That's a good partridge. Ganda naman ito. Partridge. It's right there. ما غاديش يبان لكم مزيان. كنوريكم غير الاجواء انا بحال اش دايرين هنايا وصافي. كاينه انا والاطفال نفس اش غادي نقول لكم، نفس ال excitement، نفس الحماس تقريبا. امير hello ماما، سلام ماما. واحد ما كاين، نوري لكم الصورة كاملة، نوري لكم الغرفة. ما دخلت انا ودا في الحال، عرفتي سخون، كتحس بواحد الراحة. داكشي علاش غناخد وقتي في هاد البلاصة. واختفى بسرعة. شحال زوين، كنتمنى تكونوا شفتوه. كيخاف وقيلا. عاوتاني البرد، كنا دافيين. That way? We will go this way? Yeah, it says flock this way to see more birds. Oh, okay. It's funny. غزالي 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 غزالي. مالو سهي ولا على بالو، ضربني بشماله اداني العلامة. اروارو شي دوا يبرد لي قلبي راهو هاني. اوه تفهموني علاش كنغني هاد الاغنية، كنت كنغني هاد الاغنية حيت جينا نشوفو Père David's deer، يعني حنا جينا نشوفو الغزال والمرأة مجبد. نزومي ليكم. حسيت بهذا الفيديو بحال National Geographic، ما عرفتش علاش، بدون تعليق. المهم اللي عرف شي حيوان راه عرفو، اللي ما عرفوش راه ما عرفوش، بركة عليا. حنا كنتمشاو وسط الغابة، نيويورك كاملة ما فيها الربيع الا هاد البلاصة اللي خضوريه فيها، كلشي بحال هكا كلشي بحال هكا الا هاد البلاصة. ما عرفتش علاش شي وحدين عندهم هذاك القرون وشي وحدين ما عندهمش القرون. وفي خبركم هاد الغزال ولا واقيلا هذا واقيلا شي نوع تاع الغزال، وراه كبير، راه كبر من الحولي ديال العيد كبير، كبر من السردي والله. راه غادي بحال بغى يكون بحال الدحش، بحال الحمار، بحال القد ديال الحمار، قسما بالله والله العظيم الا بحال الحمار. الضحكوا عليا، وقيلا انا اول مرة نشوف هادشي. صافي نتوما شايفين قبل بلي ماشي بحالي. وراه مجمد الماء مجمد وكيشربوا بحال كياكلوا الايس كريم. دابا كاع الكمية ديال البط اللي ما شفتهاش كاينه هنا محطوطة. وها هو واحد الطاووس جاي شوية عليك يا الطاووس. هاي سلام. What language you speak؟ زوين، حبيتك. سبحان الله كتبان cute كثر هنا في التصوير. شو الاخر فيك يشوف فينا يا عمري، شحال cute. زوينين هاد الأجواء صراحة. تخيل دابا نكون كاسة كنصور هنا وينقز عليا شي حيوان أليف. لقد عثرنا على تراث منحوت. ما عرفتش تراث ولا ماشي تراث، ولكن منحوت. هذا اللعيبات كيفكرني في قصب السكر، ولكن انا اللي جاية علاش كنت نمشي في السربه. هلا المهم هنا غيسالي الفيديو ديالنا. كنظن بارك علينا محاش باقا شي حاجة اخرى، ولكن that's it. نشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. Love you all. Bye.